بيبدأ فيلم النهاردة في جزيرة بالومينو في مدينة بورتريكو، وفي وسط المحيط كان في يخت عليه 4 بنات و2 شباب بيتصوروا على البحر وبيقضوا يوم حلو على اليخت. ونيجي ننزل تحت المية هنلاقي سمكة قرش كبيرة فجأة بتهجم عليها سمكة قرش غريبة ب4 رؤوس وقسمتها نصين علشان تاكلها. وبيظهر دم سمكة القرش على سطح المية، وبتشوفوا بنت من البنات اللي على اليخت، فراحت البنت مع زمايلها بيشوفوا ايه الدم ده. في بنت منهم بتشوف زعنفة لسمكة قرش في المية، ففرحوا جدا انهم قدام سمكة قرش كبيرة، ونادوا على اصحابهم اللي جوه اليخت، ووقفوا كلهم على اليخت علشان يصوروا سمكة القرش. لكنهم ما كانوش عارفين سمكة القرش ديت هتعمل ايه فيهم. وراحت عليهم سمكة القرش وهم واقفين يصوروا، وبدأت سمكة القرش تهجم عليهم، فكلهم خافوا وبدأوا يصرخوا. لكن سمكة القرش اللي ب4 رؤوس كانت أسرع منهم كلهم، وهجمت عليهم وما خلتش فيهم حد عايش. ونروح بقى المشهد تاني. كان في بوليس خفر السواحل بتلقوا بلاغ عن هجوم بسمكة قرش في جزيرة بالومينو، ونزل الضابط ستيرلينج وزميلته البحر علشان يروحوا مكان الحادثة ويعرفوا ايه اللي حصل. ولما وصلوا لليخت دخلوه وفضلوا يندهوا على أي حد، لكنهم ما لقوش حد خالص. لكن الضابط شاف كاميرا على الأرض وفي آثار لدم جنبها، فمسك الكاميرا وفتحها وشاف صورهم، لكنه شاف صورة للحظة هجوم سمكة قرش عليهم، وإن السمكة كان ليها 4 رؤوس. فاتفاجئوا بالصورة وكانوا مش مصدقين، لكنهم قرروا إنهم يتصلوا بفريق البحث والإنقاذ دلوقتي حالا. وفعلا راحوا لمركز الأبحاث وقابلوا رئيس المركز والدكتورة المسؤولة اللي في الأول كانت مش مصدقاهم، وبتقول إن سمك القرش الأبيض ما بيقتلش الناس على المراكب. لكن الضابط وراها صورة سمكة القرش اللي ب4 رؤوس على الموبايل، فاتفاجئت بالصورة وقالت دي حاجة غريبة. وبيسألها الضابط إن سمكة بالشكل ده ممكن تكون موجودة فعلا، لكنها قالت إن ده ممكن يكون بسبب جينات، وإن كان في تقارير عن أسماك قرش بعدة رؤوس زي راسين أو 3، بس بالشكل دوت ما حصلتش حاجة زي دي قبل كده، وإن هجمات القرش من النادر إنها ممكن تحصل، علشان كده هي بتستبعد إن يكون في هجمات حصلت من القرش. ورئيس المركز أكد إن ده مستحيل يحصل، وإن الصورة ديت ممكن تكون فوتوشوب. وفي الآخر أكد رئيس المركز والدكتورة على إن ده مستحيل، وشكرهم الضابط ومشي. وفي يوم تاني خرج رئيس المركز مع الدكتورة وفريق البحث وراحوا ركبوا اليخت بتاعهم، وبيسأل واحد من الفريق هم رايحين فين، وبيرد عليه الرئيس بيقول له علشان مستقبل المؤسسة ومستقبلي ومستقبلكم. وقال لهم احنا نازلين البحر علشان نمسك سمكة القرش اللي كل الناس عايزة تصطادها. فكانوا مش مصدقين كلامه، لحد ما الدكتورة يو أكدت لهم نفس الكلام، وإنهم هينزلوا يصطادوا سمكة القرش. وقال للرئيس للمعترض إن ده شغل، واللي هيرفض ممكن ينزل من على المركب ويشوف مكان تاني يشتغل فيه، وإن اللي هم يعملوه ممكن يبقى حدث تاريخي واسمهم يخلد في الكتب. لكن برغم اعتراض الكل، لكنهم وافقوا في النهاية على نزول المية، واتحركوا فعلا بالمركب ودخلوا المحيط. وهم في قلب المية بدأوا يرموا طعم لسمكة القرش وتابعوا تحركاتها على جهاز الرادار. بعد وقت طويل وهم مستنيين بدأت تظهر سمكة القرش من وراهم، وهم شافوها في المية، وكان جهاز الرادار ما كانش قادر يحدد مكانها فين، لأنها ما كانتش موجودة في المحيط بتاعه، لأنها كانت تحت المركب على طول. وفجأة بتهجم سمكة القرش على الكاميرا المتركبة تحت المركب، واختفت من قدامهم تاني. لكن فجأة بتظهر وبتهجم عليهم في المركب، وتاخد معاهم جون وهو واحد من فريق البحث، وهم حاولوا ينقذوه، لكن سمكة القرش كانت قطعته لأجزاء وكلته ومشيت. وكانوا كلهم في حالة صدمة جامدة من اللي شافوه، وإن صديقهم جون كلته سمكة القرش بوحشية، وقرروا يرجعوا للشط تاني. والرئيس بيبلغ خفر السواحل بالحادث وإن في واحد اتقتل معاهم. وعلى الشاطئ قابلوا الضابط وخد أقوال الرئيس والدكتورة يو، وراح خد أقوال باقي الفريق اللي قالوا إنها ما كانتش سمكة قرش، إنه أشبه من نجم البحر، وكان عنده 4 رؤوس، لكنهم ما كانوش قادرين يأكدوا الكلام لأن كل حاجة حصلت بسرعة. ووراهم الضابط صورة القرش اللي على الموبايل، وكلهم أكدوا إن هو ده اللي هجم عليهم وقتل جون وكلو. وكانت الدكتورة يو بتحاول تقنع الرئيس إنه يتخلى عن قناعاته وما يكملش المهمة، لكنه رفض وقال الحياة هتستمر وهنكمل الطريق اللي بدأناه. ونرجع للمحيط تاني، وكان في مركب تاني بيحاول يصطاد سمكة القرش، لكنه هاجمهم من تحت المركب والمركب اتقلب في المية، وده خلى طاقم المركب كانوا وجبة حلوة للقرش. وفي مبنى مركز الأبحاث كان رئيس المركز بيحاول يقنعهم إنهم يكملوا تاني طريقهم، لكنهم كانوا مش عايزين، لكنه أقنعهم بالمجد والشهرة، وإنهم علشان يجيبوا حق جون زميلهم، وإنهم ممكن يستخدموا القرش للأبحاث العلمية. فاقتنعوا كلهم وقرروا يكملوا المشوار وينزلوا المحيط من تاني. وتاني يوم راحوا كلهم على الشط على مركب ريد، وده كان صديق قديم للدكتورة يو اللي بتقول إن هو ده الوحيد اللي هيقدر يصطاد أسماك القرش. واستقبلها ريد بحرارة وحضنها جامد،
وعرفتهم الدكتورة على بعض، وطلبوا منه إنه يساعدهم في اصطياد سمكة القرش، وقالوا له على مواصفاتها إنها ب4 رؤوس، وإنها كانت سبب في وفاة 7 أشخاص لحد دلوقتي. وقال له الرئيس إنه هيضاعف المبلغ ليه لو قدر يصطادها حية. فوافق ريد والرئيس على كده وسلموا على بعض. وقال ريد إنه هيبتدي بوضع الطعم في المية، وإنهم يحاولوا يسحبوه على مكان معين، والخطة دي لو فشلت فهيلجأ للخطة بي إنهم يضربوه بالسهم، وإنه عنده خطط كتير لأنه عنده خبرة في اصطياد أسماك القرش. وفي مشهد تاني كان في فريق بحث تاني نازل الأعماق علشان يعمل أبحاث على النباتات البحرية، لكن القرش الظاهر إنه ما كانش عاجبه الكلام دوت وعايز يفضل في المحيط لوحده. فهجمت على باحثة منهم وأكرمتها آخر كرم وكلتها. ونروح برضه المشهد رعب تاني في البحر، وكان في فوق سياحي على مركب ومعاهم المرشد بتاعهم بيشرح لهم تاريخ المنطقة، لكن فجأة بيظهر من المية الحوت الأحدب، وشاف المرشد وقال لهم دي فرصة عظيمة، وقال لهم إنهم يصوروا المشهد ده بسرعة لأنهم مش هيشوفوه بالقرب ده بعد كده، وده مشهد نادر جدا. لكن حتى الحوت الأحدب ما بيسلمش من سمكة القرش اللي ب4 رؤوس، بتهجم عليه وبتقسمه نصين، وده خلى السياح يخافوا ويخشوا جوه المركب ويطلبوا استغاثة. فبيسمعوا الضابط وبيسمع صوت صريخ كل اللي في المركب، وقال له المرشد إن القرش رايح ناحيتهم. وقرر الضابط إنه يروح لهم، وهم بدأوا يتحركوا ناحية الشط، لكن سمكة القرش فضلت وراهم ما سابتهمش. والخبر وصل لرد على المركب بتاعه، وقال إن ده أفضل وقت لاصطياد القرش، وبدأوا يرموا طعم في المية، ومسك رد رمح مع بندقية علشان يوقف القرش، لكن رئيس المركز كان مصمم على اصطياده حي، وقال له رد انت دلوقتي على مركبي وملكش انك تصدر اوامر ليا. وراحت سمكة القرش ضربت المركب من تحت، وفضل الوضع على كده لحد ما قدروا يوصلوا على الشاطئ وينزلوا كلهم من على المركب، وسمكة القرش سابتهم ومشيت. والمرشد قال للظابط ان سمكة القرش ب4 رؤوس وانه اكل حوت احدب، لكن القرش اختفى عن عيون واجهزة رد وفريق البحث اللي معاه. لكن فجأة القرش بيهجم على الشاطئ وبيبدأ الظابط في ضربه بالرصاص، لكنه هجم على ظابط منهم واتغدى بيه قبل ما يتعشى بيه. بسرعة اتصل الظابط بمركب رد وقال له إن القرش رايح عليكم دلوقتي، وبعد ما بيجهز رد للقرش تاني يختفي من قدامهم، وقفوا يدوروا عليه، وفجأة بيظهر تاني القرش وبيهجم على صديقته بليندسي، وبسرعة يضرب رد عليه الرمح اللي يخترق جسمه، بس كأن مفيش حاجة حصلت له. وخد ليندسي ونزل بيها تحت المية واستفرد بيها وكلها ومشي، وكان الرمح لسه في جسمه، وكان الكل في حالة ذهول وصدمة من اللي شافوه. والظابط قال لازم نطلب المساعدة. وهنا بنشوف لقطة تانية للقرش، بنكتشف هنا ان القرش ليه راس 5 في ديله علشان يكون عنده 5 رؤوس. ونروح لمركز الابحاث، وكانوا كلهم موجودين مش عارفين يعملوا ايه، مش متأكدين من ان القرش مات ولا لا. وبيدخل عليهم الظابط وبيقترح عليهم انهم يروحوا بيوتهم، ياخدوا اجازة اسبوع، وانه مضطر يفتح الشواطئ للناس. فاتكلم الرئيس وقال له انت عندك حق، خلونا ناخد الاسبوع ده راحة علشان نرتاح شوية. وبعد ما الشواطئ اتفتحت اتعمل مهرجانات ومسابقات على الشواطئ، وكان الكل مبسوط وفاكرين ان القرش مات. لكن القرش كان ليه رأي تاني خالص، طلع على الشاطئ وهجم عليهم وترعب كل اللي كان موجود في المية، وحاولوا يخرجوا من المية بسرعة. والقرش شاف واحد كان بيتزحلق على الأمواج فهجم عليه بسرعة، وكان وجبة لذيذة للقرش. ووصل الخبر للظابط في مركز الأبحاث وهم واقفين إن فيه هجوم للقرش على الشط، ورد قال للرئيس إنه ما كانش مصدق خبر موته، ومشوا كلهم بسرعة وراحوا على مكان الحادث. وراحوا على الشط وبيسألوا حد ايه اللي حصل، قال لهم ان سمكة القرش عندها 5 أو 6 رؤوس، هجمت على المجموعة كلها وكان الدم في كل مكان. والوضع كان كارثي لان الهجوم سبب 16 جريح و5 قتلى. فقالت الدكتورة يو انهم لازم يوقفوا القرش ده بسرعة. فقال واحد من الفريق انه يتمنى لو ان في منافسين للقرش طبيعيين يقدروا يخلصوهم منهم. فقالت الدكتورة يو انا عندي فكرة. وفي مركز الابحاث وقالت الدكتورة قبل كده لما كنا عايزين نطرد قرش كنا بنجيب الدلافين، لان الدلافين هم العدو الرئيسي للقرش، وان القرش بيخاف منه وبيهرب لما يسمع صوته. فقال لها الظابط انت قصدك اننا نستخدم صوت الدلافين علشان نخوف القروش؟ اكد كلام الدكتوره ريد وقال ان القروش بتكره الدلافين، وان فكره انهم يحطوا مكبرات صوت في الميه لعزل القرش دي فكره حلوه. وشرح هيحطوا مكبرات الصوت فين وفين هيحطوا المتفجرات اللي هيفجروا بيها القرش ده، واتفقوا على الفكره. وقال الظابط انه هيوفر لهم كل الديناميت الموجود عنده، ولسه الرئيس بيعرض مبلغ كبير لو اصطادوه حي. فما اهتمش رد بكلامه وكمل كلام مع الظابط واتفقوا على كل حاجه. وقال لهم رد انتوا مستعدين لقتل القرش؟ فردوا كلهم عليه من اجل جون ولينسي مستعدين، وبدأوا في تنفيذ الفكرة وخدوا المركبين ودخلوا المحيط. ورد قال للرئيس إن القرش ما يستاهلش تدفع فيه كل ده، وقال له إن مش من المفروض إنك تضحي بالموظفين بتوعك. فحس الرئيس بالندم وقال لهم أنتوا عندكم حق وأنا غلطان، وتأسف لهم على اللي عمله. والقرش ما كانش ليه أي أثر على جهاز الرادار، وبدأ الضابط ومساعدته في تنفيذ الخطة.
وكانت يو بتجهز مكبرات الصوت علشان تنزلها تحت الميه. بيكلم الضابط ريد وبيقول له لو شفت حاجه ابقى عرفني، وطلب ريد من يو انها تبدا تشغل اصوات الدلافين. بالفعل رمت يو مكبرات الصوت في الميه، لكن القرش يشوف الفخ ويبعد عنه، لكنه بيظهر على رادار الضابط مره تانية، وكان بيقول ان اصوات الدلافين بتبعده عن الساحل لكنه رايح للاتجاه الغلط. فقرر انه يلف حواليه، وطلب ريد انهم يبداوا يرموا الطعم في الميه. وبعد ما كان القرش بيقرب من رادار الضابط رجع اختفى تاني، وبدا ريد يجهز القنابل اللي هيستخدمها، وتاني القرش بيختفي. لكن القرش كان تحت المركب على طول وماشي معاها، وطلعت مساعدة الضابط على المركب في محاولة منها انها تشوف القرش. ففجأة الضابط شافه وقال انه تحتهم على طول، وخبط القرش المركب من تحت، فوقعت انجي مساعدة الضابط في المية. فراح بسرعة الضابط علشان ينقذها، لكن القرش كان اسرع منه وهجم عليها وكلها. وقف الضابط يضرب عليه نار، لكن ما كانش فيه حاجة بتحوق معاه، وطلب الضابط الاستغاثة من ريد علشان كان القرش بيطارده. وبدأ الضابط يحدف عليه القنابل ويضربه بالرصاص، لكنها ما جاتش فيه. وفجأة ضرب القرش المركب من تحت وكسر المروحة اللي تحت المركب، فتعطل المركب كله ووقف عن الحركة. وبدأ الضابط في إطلاق صوت الدلافين علشان يخوف القرش ويمشي بسرعة ناحية الشرق عند ريد. وطلب ريد من الكل إنهم يستعدوا لأن القرش رايح عليهم. والقرش عرف يخرج الرمح من جسمه، لكنه برضه اختفى. ورموا طعم تاني في المية وقعدوا مستنيين ظهوره من جديد. ورجع القرش يظهر على الرادار من جديد، وكان ماشي بسرعة كبيرة تحت المية. وقالت الدكتورة يو إنه بيدور حواليهم، وشافوا الرئيس وبينده لهم. وسألت يو هو ده القرش اللي احنا عايزينه؟ لكنهم مش عارفين، وهم شافوا الزعنفة بس. وتحت المية معرفش القرش ياكل الطعم اللي فيه القنبلة، لكنه عرف بعد كده. وبعد كده انفجر القرش وتحول لأشلاء، وكلهم فرحوا جدا علشان كده الخطة نجحت، وكانوا فرحانين ومبسوطين جدا إنهم قتلوا القرش. لكن المفاجأة إن سمكة القرش ام 5 قوس ما كانتش هي اللي انفجرت، وإن اللي انفجر كان قرش تاني خالص، ورجع كلوا القرش ابو 5 رؤوس. لكن الدكتوره يو شافت زعنفته في الميه وقالت انه مش هو ده اللي اتقتل، وبدا يهجم عليهم من تحت المركب والمحرك بيتعطل. فطلب ريد المساعده من الضابط، فقال له الضابط انا كمان عطلان، وان نفس اللي حصل معاك حصل معايا. ورجعت سمكه القرش تهجم على المركب تاني وتقع كايت في الميه، وبسرعه بينزل لها زميلها رام علشان ينقذها. وشافهم القرش وبدا يروح لهم، وكان سريع جدا وقرب منهم جدا، لكنهم عرفوا يوصلوا للمركب وطلعوا بسرعه. لكن الرئيس بسرعة حدفوا بخطاف كبير علشان يبعدوا عنهم، وفعلا قدر يبعدوا عنهم. لكن الخطاف كان مربوط بحبل، والحبل لف على رجل الرئيس وبسرعة اتشد في المية، وكان أحلى وجبة للقرش. وطلب الضابط استغاثة طيارة هليكوبتر بسرعة، واتصل بريد وقال له إنه طلب طيارة استغاثة. وقف ريد ورام بالبنادق مستنيين ظهور القرش وبيراقبوه على الرادار، وبدأوا بضرب القرش بالرصاص، لكن القرش هرب منهم واختفى، وافتكروا كلهم إنهم قتلوه. وبتظهر طيارة الهليكوبتر وكانت رايحة لهم، فشافها ريد وفريق البحث، فوقفوا وندهوا لها ويشاوروا لها. لكن فجأة تطلع سمكة القرش من المية وبتطير في الجو، وتمسك الطيارة وتقع بيها في أعماق المحيط. وضاع آخر أمل للنجاة لريد وأصحابه، ورجع اختفى القرش تاني من على الرادار. وبيسألوا نفسهم ممكن يكون الانفجار موته، لكنهم ما كانوش عارفين ولا متأكدين من حاجة. لكن القرش كان مغمى عليه بس، وفاق وبدأ يتحرك من جديد. وريد بيكلم الضابط وبيقول له إن الطيارة وقعت في المية وإن القرش مات، لكن القرش اتحرك من مكانه وظهر في الرادار، وكان رايح لهم بسرعة كبيرة، وما كانوش مصدقين إنه لسه عايش. وقال ريد أنا عندي قطعتين بس من الديناميت وأنا عندي الحل. وطلب من رام إنه يرمي الطعم أول ما يقول له، وإنه هيروح يقتله. واستعد ريد لنزول المية، وطلب من رام إنه يرمي الطعم في المية، وظهر القرش على ريحة الطعم. ومسك ريد الخطاف والقنابل ونط في المية فوق القرش، وشبك نفسه في القرش بالخطاف. وفجأة الهدوء ساد المكان كله، وكانوا قلقانين مش عارفين ايه اللي حصل. وفجأة بيحصل انفجار كبير قدامهم، والدم بقى في كل حتة. لكن ريد ما طلعش من المية، وزعلت عليه يو جدا، وكانت بتعيط عليه. لكن فجأة بيطلع ريد من المية، وبتفرح يو جدا بيه، ويقول لها وحشتيني، وطلب منها جواز فوافقت على طول. وبكده بينتهي فيلمنا النهارده. وما تنسوش لو عجبكم الفيلم تعملوا لايك للفيديو، وتشتركوا في قناتكم ماجيك موفيز، وتفعلوا الجرس علشان نقدر نوصل لكم. ما تنسوش تقولوا لي رأيكم في التعليقات، وعايزين تشوفوا ايه الفترة اللي جاية. لحد ما اشوفكم من الملخص الجاي، السلام عليكم.